the USMLEs, United States Medical Licensing Exams. ذكرنا ECFMG قبل كده، اللي هو ال Educational Commission of Foreign Medical Graduates، وهم اللي عن طريقهم ناخد الامتحانات ال USMLE. فأنت يعني كخطوة أولى مثلا ممكن تدخل على ال ECFMG ويب سايت وتسجل في ال ECFMG، يعطوك رقم بعدها ب3 أيام، وبعد كده يطلبوا الكريدنشالز حقتك لو جيت بتقدم على امتحان. فانت مبدئيا مثلا ممكن تاخد الرقم وتحفظه على جنب عندك، ويصير انت كده يعني اتليست بدأت حاجة يعني. أم، حتى لطلاب الطب سنة تانية وثالثة وزي كده ممكن برضو تسوي هذه الحركة. يعني ربما يعطيك دفعة انه يكون الرقم قدامك وزي كده، انك بعد كده يعني تبدأ تشتغل فعلا على المذاكرة. اليوسمليز تسوت to assess a physician's ability to apply knowledge, concepts and principles, and demonstrate fundamental patient-centered skills that are important in health, disease management, and that constitutes the basis of safe and effective patient care. Basically يعني بيتأكدوا بس إنك أنت دكتور كويس، وإنك أنت حتعرف تشتغل كويس قبل ما تبدأ تمسك patients وزي كده في training program. الشيء الثاني إنه USMLEs هي designed to evaluate your readiness يعني and safety to enter the American medical system. طبعا as a supervised physician اللي هو حيكون resident يعني. step 1 أجزاء، دحين حنتكلم عن أجزاء ال USMLEs. step 1 عبارة عن امتحان كله MCQs، حناخده بالتفصيل إن شاء الله بعد السلايد هذا. step 2 CK اللي هو ال clinical knowledge، نفس الحكاية MCQs كلها. step 2 CS هذا الجزء الثاني من step 2 اللي هو ال clinical skills، هذا يمتحن ال history taking وال physical examination, English language, communication skills, differential diagnosis, investigations and note writing. نجمع على communication skills عشان أغلب الناس اللي أعرفهم ما عدوا الامتحان من المرة الأولى، كان بسبب مثلا communication skills mostly. يبغى الواحد يركز عليها لما يجي يذاكر لل CS. وآخر شيء step 3 اللي هو MCQs and clinical case scenario اللي هو CCS، وهذا تحتاجه عشان تخلص البروجرام حقك. يعني تحتاجه to practice in the US بعد الريزيدنسي حقتك. بعض البروجرامز يعتبروه requirement عندهم انك انت لازم during your residency او قبل الريزيدنسي تكون عملت الامتحان قبل ما تتخرج. وبعض البروجرامز they don't care انك انت ايش يعني تسويه ولا ما تسويه. انت عموما ما تحتاجه الا لو حتشتغل في امريكا، او لو كان يعني مطلوب منك في during your residency. فعشان نقدم، عشان الواحد يقدم على أمريكا يحتاج step 1 step 2 CK اللي هو clinical knowledge، و step 2 CS اللي هو clinical skills. طيب هذه النوت basically بتقول بس إنه مدة يعني الفترة اللي ممكن تاخد فيها امتحاناتك هي 7 سنين، ابتداء من اليوم اللي تعدي فيه your first step أو step component. يعني CK CS مثلا step 2 في له 2 components، فإذا امتحنت step 2 CS يصير باقي قدامك 7 سنين عشان تمتحن الامتحانات التانية. لو ما امتحنتها في خلال 7 سنين ما تاخد ال ECFMG certificate. No more than 6 attempts to pass each step or step component. وهنا يعني أبغى هذه واحدة من يعني هذه الأشياء المعلومات أنا جايبها من ال USMLE.com information عن الامتحانات حقت ال USMLE. وهم بيقولوا 6 no more than 6 attempts، بس يعني احنا ما نبغى الا 1 attempt ونبغاها تكون كمان يعني افضل شيء. طبعا لو امتحنت الامتحان ونجحت فيه درجتك هذه خلاص معك، ما تقدر تعيد الامتحان مرة تانية. you're not allowed to retake the exam unless you failed it. فعشان كل واحد يكون very careful. بس في نفس الوقت كمان في ويب سايتس فيها evaluating tests، يعني تاخذ التست ويقول لك your predictive score في USMLE لكل step في الامتحان هذا من step 1 و step 2 CK. the step eligibility period هذه طريقة امتحان ال USMLE لما مثلا تسجل عشان تمتحن step 1.
عن طريق ال ACFMG. بعد ما تسوي الرقم حقك وكل حاجة يقوم عشان تقدم على الامتحان they have to verify إنك أنت فعلا تخرجت من medical school، والدين يوقع على الميديكال على الفورم حقتهم وكل حاجة to approve that you're a graduate أو you are studying at that school. وبعدها يطلب منك الويب سايت انك انت تحدد eligibility period، يعني تقول مثلا حامتحن في January February March، واحدة يعني في يوم من الأيام خلال هذه الثلاثة شهور راح أمتحن إن شاء الله. وأنت طبعا يست مثلا الثلاثة شهور هذه في أي مكان من السنة وتقول حمتحن في هذه الفترة. this is your eligibility period. applies طبعا ل step 1 and step 2 CK و step 2 CS اللي هو clinical skills. eligibility period حقته by default سنة، أو هذا يعني هذا اللي أتذكره أنا، ما أعرف إذا غيروها الآن ولا لا. بعد ما تخلص الامتحانات هذه الثلاثة اللي هي 1 2 CK 2 CS، بعدها بثلاثة أسابيع تقريبا تجيك على البريد ال ECFMG certificate. وهي طبعا مطلوبة إنك أنت تقدم بها على مطلوبة قبل ما تبدأ الريزنسي، مو عشان تقدم، لأنك ممكن بأي ستيب تقدم على البروجرام. حتى لو ما اختبرت إلا one step you can still apply، لأنهم يعرفوا إنه في فترة طويلة من وقت التقديم إلى وقت بدء البرنامج، فأنت ممكن تكون بتسوي امتحاناتك في خلال دي الفترة، فممكن تقدم، بس your chances are going to be lower than others who are already يعني عندهم كل steps وجاهزين وعندهم ال ECFMG certificate. طيب what are they testing في USMLEs؟ إيش يبغوا يعني إيش يبغوا منك بالعربي كده من الآخر؟ يبغوا يعرفوا do you have the knowledge؟ Not only if you have the knowledge, but do you have it in your long-term memory؟ لأنه لما تيجي تتكلم عن امتحان زي كده أنت بتتكلم عن say step 1 مثلا، عندك تقريبا 12 مادة. ال 12 مادة هذه حتمتحن فيها كلها في يوم واحد. This is something that we've never done in our lives في السعودية أو مثلا في أي مكان تاني أقدر أقول. إننا إحنا نمتحن 12 مادة في امتحان واحد. This is too much. إحنا متعودين على مادة واحدة ونمتحن، يعني نذاكر مادة وندخل امتحانها، نذاكر مادة وندخل امتحانها. What will happen لما أنت تيجي تذاكر لل USMLE step 1 حتلاحظ إنك by the time you are done with the second subject، مثلا ذاكرت biochemistry بعدين ذاكرت physiology، by the end of physiology حتكتشف إنك أنت نسيت كل شيء عن إيش؟ عن البايوكيمستري. ف the only way إنك أنت تحط المعلومات هذه في long term memory حقتك إنك أنت تمر على المعلومات كلها، تقرأها قراءة بفهم، مو بمحاولة حفظ، تقرأها قراءة بفهم 3 أو 4 مرات. This is the only way it's gonna stick to your long memory. Otherwise تقرأ قراية واحدة وتسوي شوية أسئلة وتخش الامتحان I don't guarantee you إنه حتى you're gonna pass يعني. You might still pass. I'm not saying that you won't pass. You might still pass. بس درجتك ما حتكون يعني very competitive. فأنت you really want to make sure إنك أنت تمر على الماتيريال حقت هذا. وطبعا كل مرة تمر عليها يعني حيكون المرة الأولى لما تمر عليها حيكون فترة طويلة، المرة الثانية حتكون أقصر، المرة الثالثة حتكون أقصر، إلى المرة الرابعة ممكن تمر على كل حاجة في 7 days to 7 to 10 days يعني، وأنت تكون مراجع كل حاجة. فكمان تعزز الشورت ميموري حقتك وتأكد على اللونج ميموري حقتك. ف this is what they want to know regarding knowledge يعني what they are testing regarding knowledge. بعدين عندك ال MCQ skills يعني ال educated guess. They're gonna throw at you يعني أسئلة ما هو تخويف الكلام هذا، بس يعني مجرد انه الواحد عشان يجيب درجة مرة كويسة يبغاله فعلا يهتم بكل سؤال، وانه يحاول انه ما يطنش اي سؤال، الا انه طبعا لو حيرجع له بعدين، لكن ما تطنش اي سؤال وتقول I'm just gonna say C هنا ولا شيء زي كذا. لا، ما ينفع الاتيتود هذا للاكزام. I'm not saying you're gonna fail if you do this, but it's not the right attitude to take this exam. لأنك أنت تبغى the highest score you can get. So they're gonna throw at you questions that you have never ever seen before. حتشوف كده questions غريبة يعني وما أنت عارف، أو صور غريبة أو حاجة زي كده ما عمرك شفتها قبل كده. ف they want to know can you make an educated guess. ممكن يسألوك على حاجة ما تعرفها ولا ذكرتها قبل كده، بس أنت you can make an educated guess by ruling out stuff يعني ruling out options. تقول هذا لا غلط وهذا أكيد إنه غلط. وطبعا يعني أكيد أنا متأكد إنه يعني
اغلبنا يعني الحمد لله عندنا السكيل حق حل ام سي كيوز من الكليه وزي كده. بس as much questions as you do the better your MCQ skills will be. فهذا الشيء الثاني اللي بيمتحنوه عندك. وثالث شيء بيمتحنوا your stamina، بيمتحنوا يعني ايش تتحمل انت تدخل الامتحان. مثلا بالنسبة لستيب 1 8 ساعات، او بالنسبة لستيب 2 سي كي 9 ساعات، او بالنسبة لستيب 3 بعد كده يعني يومين، كل يوم فيهم واحد يوم 9 ساعات والثاني 8 ساعات او 7 ساعات شيء زي كده. ف they are really testing your stamina، لأنه by the time you reach البلوك نمبر 6 من الامتحان حقك، مثلا step 1 7 blocks في 8 hours، لما توصل بلوك نمبر 5 ولا بلوك نمبر 6 you're really burnt out. انت تحس نفسك يعني انه خلاص مخك حينحرق. فعشان كده كمان تنظيم الوقت له دور مرة مهم. تايم مانجمنت هذا اللي بعده. ف تايم مانجمنت سواء كان خلال مذاكرتك او تايم مانجمنت في اخذ الامتحان نفسه. في ستيب 1 افتكر لما انا اخذته كانوا ناس كثير يخرجوا من الامتحان يقولوا بلوك نمبر 4 او بلوك نمبر 6 يعني was very difficult. كل الناس بيقولوا زي كده. ترى it's random questions that you're getting. يعني block number 6 for you is not block number 6 for me. So why everybody agreed that block number 6 is difficult? اعتقد في رايي انه الناس يعني اجمعت على انه بلوك 6 is always difficult مثلا في ستيب 1، لانه بيكونوا really burnt out وبيكونوا ما اعطوا نفسهم enough breaks او ما اعطوا نفسهم البريكس الصحيحه بالطريقه الصحيحه. وحتى لو اعطيت نفسك البريكس الصحيحه بالطريقه الصحيحه هتلاقي نفسك ايش؟ هتلاقي نفسك من جد على بلوك نمبر 6 انت تعبان. و you're thinking differently يعني. من افضل البلوكس طبعا تكون اول وثاني بلوك في الامتحان. بلوك يعني مجموعة من الكويستشنز اللي هي حتكون يعني تتعطي لك في الامتحان. بعدين آخر شيء بيمتحنوا your English language. هذا مو بس في الكلينيكال سكيلز وانت بتتكلم مع المرضى وزي كده، لا كمان حتى في reading your reading and understanding. فمثلا long stem questions في step 2 CK. step 1 الأسئلة أوكي ظريفة حلوة يعني قصيرة، يعني ظريفة حلوة في قصرها وليس في صعوبتها. وستيب 2 سي كي اللي هو ال clinical knowledge، هتلاحظ انه ال question stem is really long. يعني you sometimes need to scroll down من الشاشة كلها عشان يبان بقية ال question. يعني دي الدرجة question طويل. فهنا they're testing your reading and understanding و can you read fast في هذا الشيء ولا لا. وكمان your listening and speaking اللي هو في step 2 CS وبيقيموك عليها كمان.